البنات اللي مدوا الحلوى، ما نقدرش نقول كلمة، ولكن اللي مدوا الحلوى الإنسان وعدها بالخطبة أو بالزواج. وش يكون إحساسك وانتي تشوفي في الحلوى نتاعك كيما هكذا تلقاها في الفيسبوك دور مرمية هذا الزبلة؟ وش يكون إحساسك فقط؟ وش يكون إحساسك وتعبك وجهدك وممكن السلفة أو شريتي القاطو هذا باش تمديه الإنسان ما نعتقدش انه راح يتزوجك. يعني والله العظيم كي قبيلاتي شفت الفيديو هذا في التيك توك وشفتوا كيفاش الراجل يفتح فيه وكيفاش يتكلم، والله انا في بلاصتكم وجعني قلبي والله العظيم. روحي يا مخلوقة، خلي الحلوى عندك، مديها لباباك وخاوتك تقهووا بها او خرجيها. لو تخرجيها فقط صداقة، والله العظيم لو تخرجيها فقط صداقة لوجه الله، تنويها مثلا خرجت صداقة كما كذا لوجه الله، يا ربي بعث لي ابن الحلال، والله العظيم انه ربي سبحانه وتعالى يكرمك افضل من هذا الشيء انك تمديه الانسان ويرميه كما هكذا. والله العظيم حلوة، انا كنت نصنع الحلويات والله تعب بزاف، مش فاهمه كيفاش تهون عليكم كما هكذا.